السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات كي دايرين نراكم على خير البنات يوم جديد ووصفة جديدة. كيف العادة البنات كيف ما وعدكم وصفة أم عثمان يعني الجديد تبارك الله ما شاء الله. إن شاء الله البنات الجديد ديما ديما إن شاء الله ما عليكم البنات نتوما غير القناة ديالي تنتبهوا ليها راكم البنات خليتوا هاد القناة عندي ضعيفة يا البنات بيكم نتوما يا البنات هاد القناة غتبان. فحال اللي كتعرفوا القناة الأولى والثانية كيما كنقول لكم دايمًا ما كاينش الفيديو اللي ما كنذكركمش بهاد القنوات اللي كانوا تحيدوا ليا، اللي كانوا زوينين ورائعين وفنين. وحدة البنات كنت دايرة فيها غير لا كويزين فحال هكايا، ووحدة كنت دايرة فيها الفصالة والخياطة اللي كانت طالعة هاديك القناة مزيان كانت طالعة بزاف. يعني البنات غير شي خطأ اللي هو كان بسيط وحدة تحيدت لي كاع في مرة كيف ما كتعرفوا، الأخرى يعني لقيتها بقى لي خطأ واحد غادي يحيدوها ليا. وسبابي فيهم الأغلبية ديالهم البنات غير التعاليق. هاد الشي اللي كاين البنات تكونوا معاهم على بال، التعاليق ما تكتروش منهم. البنات هاد الوصفة هادي اللي جبت لكم اليوم رائعة وفنة فنة، يعني إلا جربتوها يعني غتعتمدوها. وصحية وزوينة بزاف البنات، لذيذة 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 بحال كتاكلوا السفوف البنات. هنا البنات البلبولة ديال الشعير ولا التشيشة ديال الشعير ولا السميدة ديال الشعير، المهم حنا غنديروا واحد الوصفة اللي هي صحية اليوم. كنقبطوا البنات هاد السميدة ديال الشعير وكنقيوها إلا كان فيها شي بانت لنا فيها شي حبة كحلة ولا هذا كنضفوها كنقيوها. يعني وديال الساشية كتكون نقية نيت بصح ديال الساشية راه كتكون منقية راسها براسها. كنديروا لها البنات الغسلة الأولى والثانية والثالثة كنغفلوا عليها وكنخليوها 25 دقيقة ما تفوتوهاش. 25 دقيقة البنات هاد البلبولة هادي كتخليوها راقدة في الماء تغفلوا عليها وكتمشيو توجدوا المسائل الأخرى اللي باش غادي توجدوا هاد الوصفة هادي ديال نهار اليوم. البنات التعاليق ديالكم ما كنلقاهمش، المشاهدة الحمد لله الله يجعل البركة شوية بشوية. المهم حنا بغينا غير ملي نحققوا الشروط وكان ديال هاد القناة هادي. هذا هو اللي كنطلب منكم البنات، غير نكمل غير الشروط نحقق الشروط ومن بعد ماشي مشكل إلا كان غفلتوا عليها شوية. المهم غنكون أنايا المهم يعني مرتاحة من الشروط ديالها محقاهم والأدسنس وداك المسائل كلها راها كاينة عندي حيت راني فايت لي مخلصة من الآخرين وعاودة مخلصة. هذه ضعيفة شوية ولكن ما تهمنيش ماشي مشكل. المهم ملي كاينين نتوما راه القناة غادي تبان هاد الشي اللي كاين البنات. هنا البنات جبنا البلبولة ديالتنا صفيناها ما عاودناش شللناها يعني صافي تشلات وتعاودات والثالثة رقدات في الماء ديالها. غنديروا واحد القياس ديال الملحة على حسب الذوق. غنديروا نص كاس ديال سنيدة، نص كاس ومعلقة، نص كاس ومعلقة ديال زيت أنا ديال سنيدة. هنا كاس إلا ربع ديال الزنجلان، هذا كنقول لكم البنات كاس عنبة. كتضيفوا عليهم واحد المعلقة عامرة ديال النافع بلدي. وكنضيفوا واحد المعلقة ديال الخميرة كما شفتوا رانا درت شوية وعاود ضفت شوية وعاود ضفت شوية يعني على حساب الجو شوية، ولكن هذه ما كتحتاجش الخميرة يعني كنطرحوها مباشرة للفران. هي كتفتي شوية وكتجي فتية. هنا البنات غنديروا كاس إلا ربع عنبة ديال هاد حيت هاد الكويس باش تنعبر فيه كاس إلا ربع عنبة ديال العبار ديال كاس العنبة فيه كاس إلا ربع. كاس إلا ربع ديال الزيت، كاس إلا ربع ديال الزبدة. الزبدة البنات من أصل حيواني تكون نوعية جيدة باش كتعطيكم ديك اللذة كتبنن هي راه كما كتعرفوا راها كتبنن. هنا البنات زدت 220 غرام ديال السميدة الرقيقة. ضفت واحد الساشية ديال زهرة البرتقال. هنا البنات إلا كفاوكم السوائل مع دوك الدهون وتبارك. ما كفاوكمش البنات غادي تضيفوا عليها واحد ربع كاس ربع كاس عنبة أولا غير 2 معالق على حساب الخليط كيفاش جاكم ديال الزهر، ولا دير فوق غير الماء ماشي مشكل. ماء الزهر اللي كيعشق الزهر بزاف أنا ماشي من محبين النكهة ديال الزهر بزاف، ما كنبغيهاش بزاف الطيبة ديالها ما كنبغيهاش هذه في الوصفات. يعني اكتفيت ديك الساشية ديال الفاني ديال زهرة البرتقال. إلا كنتو كتعشقوا الزهر يمكن لكم تضيفوا الزهر هنا دابا تزيدوا ترشوا بواحد القطرات ديال الزهر في هاد العجينة هادي.
ولا تزيدوا ساشية ديال زهرة البرتقال. يعني كل واحد وكيفاش كيبغي، كل واحد واش من نكهة كتعجبو في الأكل ديالو، أو في الحلويات ولا في الحريشات الحريشات اللي كيكونوا بحال هكايا. يعني بالنسبة ليا أنا راه حريشة فاخرة، رائعة. يعني تحطيها بتحمر الوجه، يعني بالبولة ديال الشعير ماشي ساهلة، ماشي رخيصة، راه تبارك الله ما شاء الله. ماشي رخيصة على الذات ديالنا، يعني ماشي ماديًا، على الذات ديالنا راه ماشي رخيصة هاد البلبولة ديال الشعير ولا الشعير بصفة عامة كلّه، الطحين ديالو ولا في البلبولة ولا في كلشي، في كلشي، في كلشي. الأكل ديال الشعير كلّه صحّي وزوين ولذيذ، واخا حنا كنخسروه بشوية ديال السكر، ولكن هاد الشي اللي كاين في الكوزينة المغربية تبارك الله ما شاء الله. هنا كنساويو السطح ديالها غير بspatula راكم شفتوا. هنا البنات واحد النصيحة، إلا كنتو الوالدين ديالكم يعني على حساب السنينات ديالهم وهذا شوية ناقصين، ما ديروش هاد البلبولات الشعير من الفوق، ديروا غير السميده الرقيقة تكتفيو بها. هادي ملي كطيب في الفران كتقصاح، خصها السنينات يكونوا صحاح، خصها الضريسات يكونوا صحاح البنات. يعني ما تضيفوش كاع نتوما البلبولة ديال الشعير من الفوق، ديروا غير هادي، غير السميده الرقيقة من الفوق ديال الحريشة على الوجه ديالها. هنا غناخدو واحد 100 غرام ديال الزبدة، واحد كاس عنبة ديال العسل، واحد القبيصة ديال الزعتر. هذه البنات هي السقوة ديال هاد الحريشة ديالتنا، غنديوها فوق النار ونعاودو نتلاقاو. البنات هنا أنا راني قويت شوية ديال الزبدة على حساب كنبغيها شوية تكون ميّهة. المهم ديروا 100 غرام ديال الزبدة، أنا راه ضفت هنا كتر البنات، واقيلا واحد 130 غرام ديال الزبدة. هنا غادي نخليوها غنقصوا عليها النار. شوفوا البنات راه البوطة منقوصة بزاف، باش غادي هي الزبيدة كطلق والعسيلة كطلق والزعتر كيطلق النكهة ديالو. راه ملي كتسقيو البنات، ملي طيبوا هاد العسل بحال هكا، ها نتوما دابا هنا غنطفي النار. يعني خدا القياس ديالو الكافي، يعني كان يعني كتذوب ديك الزبده غير بشويه، ديك العسيله غير بشويه، يعني ناقصه عليها البوطه، هي هذيك صافي. يعني الزعتر ديالنا راه طلق تبارك الله ما شاء الله. وعاد غنخليها ملي غادي تزيد طفى شويه كيطلق الزعتر، ما تقوّوش ليها الزعتر، ديروا غير واحد القبيصه بحال اللي درت انايا. هنا دابا طفيت عليها النار، غادي نشوفوا الحريشه ديالتنا واش واجده. هنا غادي نصفيوها باش ندوزو للحريشه ديالتنا نشوفوها واش واجده لينا. هنا ضروري البنات ما تصفيوها، ماشي تنوضوا تسقيو بها هكاك. انا كنهضر غير مع المبتدئات، هما تبارك الله ما شاء الله راه ما كاينش اللي غيفهم لهاد ما كاينش اللي ما غيفهمش لهاد القضيه هادي، راه ضروري خاصها تتصفى ضروري. هنا غادي نصفيوها مزيان، وغادي نشوفوا دابا الحريشه ديالتنا الا كانت واجده غادي نسقيوها. هذه هي الحريشة ديالتنا دابا راها طابت تبارك الله ما شاء الله، جات مذهبة وزوينة. البنات هاد البلبولة باش كندردروها عليها من الفوق كتجي شي شويش قاصحة. يعني أنا كندير هاد البلبولة هادي ماشي مشكل، ولكن بالنسبة للي عنده هكا ضريصاتو شوية عيانين ولا هذا ما يضيفش هاد البلبولة ديال الشعير من الفوق الخبيزة الحريشة ديالو، يضيف غير ديك السميدة الرقيقة، غير السميدة الرقيقة باش كتجي شوية فتية وما كتجيش قاصحة على السنان. حيت ملي كطيب حتى من الفوق يعني كتقصاح كتحجر ديك. واخا كتسقى هكا الا عطلتوها بزاف راها كطلق كطرخف، ولكن الا تفاداوها، الا كانوا الوالدين ديالكم هذا تفاداوها، يعني ما تضيفوش هاد البلبولات الشعير من الفوق في الوجه ديالها. هنا غادي نسقيو الحريشه ديالنا. يمكن لكم تخليوها غير هكا، يمكن لكم تدردروا عليها شويه ديال السكر كلاصي، يعني غير باش يبيض الوجهيه ديالها. وما هي تبارك الله ما شاء الله راه جات زوينه ورائعه ولذيذه بزاف. وهنا كرطنا كاع اللي في الكويس لحقاش كله دهون وتبارك الله وعسيله. اللي عنده البلديه غيدير عسل البلديه، اللي ما عندوش كيكتفي بديال السكر ماشي مشكل. وهذه هي الحريشه ديالتنا ديال نهار اليوم تبارك الله ما شاء الله طابت. وحنا غنخليوها تبرد مزيان، تاخد حقها من البروده، غير فوق البوطاجي ديروا عليها شي شبكه وديروا واحد المنديل فوق ديك الشبكه وهذا ما كان. هنا البنات انا دردرت عليها شي شويه ديال السكر كلاصي، هي كيبقى اختياري، يعني كل واحد وكيفاش كل واحد وباش كيزوق.
وانتم غتشوفوا غناخدو طريف وغنقطعو منه واحد شويه، جات فتيه يعني بحال ما تقولوهاش مديوره كاع بالشعير، كتقدموها مع شويه ديال العسيله، راني حاطه حتى انا شويه د العسيله ولا زبيده بلديه اللي بغيتو. انا راه ما ضفت فيها حتى شي حاجه اخرى، كليتها هكا ها انتم تبارك الله كلها تبارك الله كي دايره، كتجي فتيه ورائعه. شوفوا ملي قطعت معاكم هاد الطريفات كيفاش جاو، وبالصحة والراحة البنات. جربوا هاد الوصفة هادي وخليوا لي في التعاليق وردوا عليا البنات، بالصحة والراحة، الله يعاونكم وبسلامة عليكم.